في هذا الفيديو لقد قمت بتلخيص كتاب العادات الذرية لكم. دعونا نستكشف معاً تعاليم هذا الكتاب التي يمكن أن تغير حياتك حقاً. الآن دعونا نفكر، لماذا يغير بعض الناس عاداتهم بسهولة بينما يكافح الآخرون دائماً؟ لماذا يبدو اكتساب عادة جديدة أو التخلص من عادة سيئة معقداً للغاية؟ وكيف يمكننا إحداث تغييرات كبيرة ودائمة من خلال البدء بخطوات صغيرة؟ الإجابة على كل هذه الأسئلة تكمن في هذا الكتاب الرائع لجيمس كلير. سأشارك معكم 12 درساً استخلصتها من هذا الكتاب. بفضل هذه الدروس ستتمكن من إدارة عاداتك بشكل أكثر وعياً وإحداث فرق حقيقي في حياتك. أولاً، الخطوات الصغيرة تخلق ثورات كبيرة. يخبرنا جيمس كلير في كتابه: تحسن بنسبة 1% كل يوم يخلق فرقاً كبيراً مع مرور الوقت. دعونا نفكك هذا. على سبيل المثال، قراءة 10 صفحات فقط يومياً. 10 صفحات يومياً تعادل حوالي 3650 صفحة في السنة، أي ما يعادل 10 إلى 12 كتاباً. تخيل، عندما تتخذ خطوة صغيرة كل يوم، كم من التغيير الكبير يمكنك أن تخلقه مع مرور الوقت. تغيير مماثل يمكن أن يحدث في كل مجال من مجالات حياتنا. الجهد الصغير ولكن المتسق يخلق في النهاية فرقاً هائلاً. إذن، ما الخطوة الصغيرة التي يمكنك اتخاذها اليوم؟ ربما التأمل لمدة 5 دقائق كل صباح، أو اختيار وجبة خفيفة صحية. ابدأ بتغيير صغير، ولكن لا تتوقف أبداً. ثانياً، الأنظمة أقوى من الأهداف. يؤكد جيمس كلير أن الأهداف مؤقتة، ولكن الأنظمة دائمة. دعونا نشرح هذا بمثال. لنفترض أن هدفك هو فقدان 10 كيلوغرامات. هذا هدف رائع، ولكن الهدف وحده لن يقودك إلى النجاح طويل الأمد، لأن الهدف شيء ينتهي في مرحلة ما. ماذا لو قررت المشي لمدة 30 دقيقة كل يوم؟ هذا نظام. النظام هو مجموعة عاداتك اليومية، وهو الذي يمنحك نتائج أكثر استدامة. أيهما تعتقد أنه أكثر استدامة؟ التركيز على هدف أو إنشاء نظام مستمر يساعدك على تحقيق هذا الهدف؟ الأنظمة تتيح لك اتخاذ خطوات صغيرة ومنتظمة، وهذه الخطوات عندما تجتمع معاً تخلق فروقاً كبيرة. التركيز على الأهداف مهم، ولكن إنشاء النظام هو المفتاح لتحقيقها. اليوم، ما النظام المستدام الذي يمكنك دمجه في حياتك؟ تذكر، مع النظام الصحيح تأتي الأهداف بشكل طبيعي. ثالثاً، هويتك تتشكل من عاداتك. يقول جيمس كلير إن العادات لا تشكل فقط سلوكياتنا، ولكن أيضاً هويتنا. هذه فكرة قوية جداً، لأن ما نفعله في النهاية يحدد من نحن. على سبيل المثال، إذا عرفت نفسك على أنك شخص يمارس الرياضة، فإن ممارسة الرياضة لن تكون مجرد نشاط، بل جزءاً من هويتك. شخص يركض كل صباح يعرف نفسه في النهاية على أنه عداء. وبالمثل، إذا عرفت نفسك على أنك شخص يقرأ، فإن القراءة لن تكون مجرد نشاط، بل جزءاً من هويتك. هذه العلاقة بين الهوية والعادات تجلب تغييراً دائماً. إذن، كيف تعرف نفسك؟ هل ترى نفسك شخصاً ناجحاً، صحياً، منضبطاً، أو محفزاً؟ إذا كان الأمر كذلك، فأنشئ عادات يومية صغيرة تعكس هذه الهوية. كيف تعرف نفسك هو المفتاح لتشكيل حياتك. رابعاً، فهم دورة العادة. يشرح جيمس كلير أن العادات تتكون من 4 خطوات: الإشارة، الرغبة، الاستجابة، والمكافأة. هذه الخطوات ال4 مترابطة، ومن خلال هذه الدورة تتشكل العادات. دعونا نشرح هذا بمثال. لنفترض أن هاتفك يرن. هذه هي الإشارة. تظهر رغبة فورية: أحتاج إلى التحقق من هذه الرسالة. ثم تستجيب عن طريق التقاط هاتفك وقراءة الرسالة. أخيراً، المكافأة هي أنك أشبعت فضولك، مما يعني أنك لم تترك السؤال دون إجابة. هذه الدورة تظهر كيف تتجذر العادات السيئة بسهولة، ولكن بنفس الطريقة يمكنك تغيير أو كسر هذه الدورة. للتحكم في عاداتك، تحتاج أولاً إلى فهم هذه الدورة. من خلال تحديد خطوات الإشارة، الرغبة، الاستجابة، والمكافأة، يمكنك أن تتعلم متى تتدخل. على سبيل المثال، إيقاف إشعارات هاتفك يمنع الإشارة. قد تكون هذه هي الخطوة الأولى لكسر عادة سيئة. أي دورة عادة تريد كسرها أو تغييرها؟ التحكم في عاداتك يمكن أن يقودك حقاً إلى النجاح. خامساً، اجعل عاداتك مرئية وجذابة. يقول جيمس كلير إن جعل العادات مرئية وجذابة يجعلها أسهل في التبني. إنها طريقة رائعة لزيادة دوافعك لتحقيق أهدافك. على سبيل المثال، وضع حذاء الجري بجانب الباب يذكرك بصرياً بممارسة الرياضة. هذا يزيد من رغبتك في التمرين، لأنه يذكرك بصرياً ويدفعك للعمل. أو لنفترض أنك تستمع إلى البودكاست المفضل لديك فقط أثناء الجري. هذا يجعل الجري أكثر جاذبية. هذا العنصر المكافئ يحفزك على البدء،
ويجعل الحفاظ على العادة أسهل بكثير. أي عادات يمكنك جعلها أكثر وضوحاً وجاذبية؟ ربما الاحتفاظ بخيارات صحية في مطبخك للوجبات الخفيفة الصحية، أو وضع الكتب في أماكن مرئية في غرفتك لتشجيع القراءة. جعل عاداتك مرئية وجذابة يجعل الحفاظ عليها ودمجها أسهل بكثير. جرب هذه التقنيات وشاهد كيف تؤثر على حياتك. سادساً، بسط وكافئ عاداتك. يقول جيمس كلير: كلما كانت العادة أسهل أصبحت أكثر استدامة، لذا جعل عاداتك صغيرة وبسيطة يجعلها أسهل بكثير في دمجها في حياتك اليومية. على سبيل المثال، يمكنك البدء بقراءة صفحة واحدة من كتاب. صفحة واحدة لا تبدو عبئاً كبيراً، ولكن هذه الخطوة الصغيرة تجعلك تبدأ، وصفحة واحدة يمكن أن تؤدي إلى العديد من الصفحات مع مرور الوقت. أيضاً، الاحتفاء بكل نجاح مهم جداً. الاحتفاء بانتصاراتك هو طريقة رائعة لمكافأة نفسك وزيادة دوافعك. على سبيل المثال، بعد قراءة صفحة واحدة كل يوم، يمكنك أن تكافئ نفسك بفنجان قهوة أو شيء تستمتع به. هذه المكافآت تساعد في الحفاظ على العادات، لأن عقلك يربط هذه السلوكيات بمكافأة. أي عادات يمكنك تبسيطها، وكيف يمكنك مكافأة نفسك؟ تذكر، الخطوات الصغيرة والبسيطة تؤدي إلى تغييرات كبيرة. 7. نظم بيئتك حول عاداتك. يؤكد جيمس كلير أن بيئتنا تشكل عاداتنا. العناصر من حولنا تؤثر مباشرة على سلوكياتنا. على سبيل المثال، إبعاد الأطعمة غير الصحية عن منزلك يقوي عادة الأكل الصحي. إذا كانت لديك وجبات خفيفة صحية في المنزل، تصبح هذه الخيارات أكثر جاذبية، وتأكل بشكل صحي بشكل طبيعي. وبالمثل، إذا كنت ترغب في تطوير عادة القراءة، فإن ترك الكتب مرئية في غرفتك أو على مكتبك يمكن أن يكون استراتيجية جيدة. الكتب من حولك تشجعك على القراءة كلما رأيتها. إلى أي درجة تدعم بيئتك عاداتك؟ تنظيم بيئتك لدعم العادات التي ترغب في تبنيها يقصر الطريق إلى النجاح. العناصر من حولك يمكن أن تساعدك في إنشاء العادات الصحيحة. لأي عادات يمكنك تنظيم بيئتك؟ 8. أنشئ سلسلة مع تكديس العادات. يقترح جيمس كلير طريقة رائعة لاكتساب عادة جديدة: تكديس العادات، أي ربط عادة جديدة بأخرى موجودة. هذه التقنية تربط العادات في سلسلة، مما يجعل العادات الجديدة أسهل في التبني. على سبيل المثال، شرب كوب من الماء بعد تنظيف أسنانك. إذا كانت لديك بالفعل عادة تنظيف الأسنان، فإن إضافة عادة شرب كوب من الماء إلى هذا الروتين يجعل العادة الجديدة تلقائية. بهذه الطريقة يمكنك دمج عادات جديدة في روتينك اليومي. راجع عاداتك وروتيناتك الأخرى. أي عادات يمكنك الجمع بينها لإنشاء سلسلة أكثر فعالية؟ تكديس العادات هو طريقة فعالة لتثبيت عاداتك بشكل أسرع وأسهل. أي عادات يمكنك الجمع بينها لتبسيط حياتك؟ 9. ابدأ بقاعدة الدقيقتين. يقترح جيمس كلير عند بدء عادة جديدة أن تجعلها قابلة للتنفيذ في دقيقتين أو أقل. إنها أبسط طريقة للبدء، لأن بدء عادة جديدة يبدو أحياناً مخيفاً للغاية ونتردد في البدء. ولكن إذا جعلنا عادتنا صغيرة وبسيطة حقاً، تصبح البداية أسهل بكثير. على سبيل المثال، بدلاً من قول اقرأ كتاباً، قل اقرأ صفحة واحدة. صفحة واحدة تأخذ وقتاً قليلاً جداً وتكون أكثر سهولة لعقلك. هذه الخطوة الصغيرة تعطيك الزخم للبدء، وبعد قراءة صفحة واحدة تصبح قراءة صفحة أخرى أكثر جاذبية. أي عادة يمكنك البدء بها بقاعدة الدقيقتين؟ على سبيل المثال، بالنسبة للتمرين يمكنك أن تقول امشي لمدة 10 دقائق. اتخاذ خطوة صغيرة وقابلة للتنفيذ هو المفتاح لجعل العادات الجديدة مستدامة. 10. التكرار أهم من الكمال. يؤكد جيمس كلير أن العادات تتشكل من خلال التكرار، أي أن المهم هو القيام بالأشياء بانتظام وليس بشكل مثالي. على سبيل المثال، التأمل لمدة 10 دقائق كل يوم يكون أكثر فعالية من جلسة تأمل مثالية لمدة ساعة مرة واحدة في الأسبوع، لأن العمل الصغير ولكن المتكرر يجلب تقدماً أكبر على المدى الطويل. العادات يتم تعزيزها من خلال التكرار. بدلاً من السعي للكمال، اتخاذ خطوات صغيرة كل يوم يأخذك إلى الأمام. يوماً ما سترى أن هذه الخطوات الصغيرة تراكمت وخلقت تغييرات كبيرة. أي عادات يمكنك تكرارها يومياً؟ بدلاً من محاولة أن تكون مثالياً، اتخاذ خطوة واحدة كل يوم يقودك إلى النجاح. الاستمرارية هي مفتاح النجاح. 11. الانضباط أقوى من الدافع. يقول جيمس كلير إن الدافع مؤقت، ولكن الانضباط دائم. الدافع يمكن أن يدفعنا أحياناً للعمل، ولكنه ليس كافياً للنجاح طويل الأمد والمستدام. الانضباط يبقينا على المسار الصحيح.
حتى عندما ينقص الدافع. على سبيل المثال، الاستيقاظ كل صباح عند رنين المنبه يمكن أن يتم من خلال الانضباط، حتى لو لم تكن لديك الدافع في تلك اللحظة. الانضباط يجعل العادة مستدامة، لذا حتى إذا انخفض دافعك في مرحلة ما خلال اليوم، إذا كنت قد أنشأت عادة، فإن الانضباط سيدفعك للعمل. النجاح لا يأتي من الدافع، ولكن من الانضباط. الانضباط هو قبول الجهد عندما يكون صعباً وعدم الاستسلام. في أي عادات يمكنك تطوير الانضباط لتحقيق النجاح؟ النهج المنضبط سيحافظ عليك دائماً على المسار الصحيح. 12. توقع الأخطاء وكن مرناً. يقول جيمس كلير إن ارتكاب الأخطاء أمر لا مفر منه. المهم هو القدرة على البدء مرة أخرى بعد الخطأ. جميعنا نواجه عقبات من وقت لآخر. على سبيل المثال، إذا لم تتمكن من ممارسة الرياضة في يوم ما، ابدأ مرة أخرى في اليوم التالي. بدلاً من أن تكون قاسياً على نفسك أو تستسلم، تقبل أخطاءك واتخذ إجراء مرة أخرى. النجاح لا يأتي من غياب الأخطاء، ولكن من القدرة على تصحيحها والاستمرار. الأخطاء هي جزء من عملية التعلم، وكل خطأ هو فرصة. عندما تسير الأمور بشكل خاطئ، فإن المرونة والبدء مرة أخرى تجعلك أقوى. في أي عادات تقبل ارتكاب الأخطاء والبدء من جديد؟ بدلاً من التركيز على أخطائك، البدء من جديد في كل مرة هو أقوى خطوة نحو النجاح. نعم، أصدقائي، مع هذه الدروس 12 من كتاب العادات الذرية، تعلمنا كيفية تغيير عاداتك وإحداث تحول كبير في حياتك. إذن، أي من هذه الدروس ستطبق اليوم؟ تذكر، الخطوات الصغيرة تخلق ثورات كبيرة. هيا، حان وقت اتخاذ الإجراء. إذا أعجبك هذا الفيديو، لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في قناتي. أراكم في الفيديو القادم.